ويسجل ببساطة. ولا تتذكر كريم، قلنا أن الجهة اليمنى للفريق الجزائري والجهة اليسرى للفريق الرواندي، قلنا راه يعني فيه تم يعني اللي راهي الثغرة، والآن عرفت حشود، يعني التوزيعة رائعة.